عليكم السلام أحبتي. أهلا وسهلا بكم في برنامجكم محادثات قرآنية. هذه الحلقة رقم 916، ونحن في كتاب المحمديون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم. وفي القاعدة التي تتحدث عن الظلم، ونبدأ بقى ببداية الظلم بعد موت النبي مباشرة، حين استولت قريش على السلطة عن طريق عملائها أبو بكر وعمر وعثمان والآخرين، فيما يعرف ببيعة السقيفة وتهميش الأنصار الذين هم آووا ونصروا، والذين هم صارت للنبي بهم قوة ومكانة، وظلوا معه إلى آخر لحظة. قريش بقى عملت حركة انقلاب في باعة السقيفة، وتولى أبو بكر. زعيم الأنصار سعد بن عبادة رفض هذا واعتزل الناس بعد بيعة السقيفة، ورفض مبايعة أبي بكر. تقول الروايات: ثم تحول سعد بن عبادة إلى داره فبقي أياما، وأرسل إليه ليبايع، فإن الناس قد باعوا، فقال: لا والله حتى أرميكم بما في كنانتي من نبلي، وأخضب سنان رمحي، وأضربه بسيفي، وأقاتلكم بأهل بيتي ومن أطاعني، ولو اجتمع معكم الجنس والإن ما بايعتكم حتى أعرض على ربي. راجل بقى شاف ان الديمقراطيه المباشره التي اقامها النبي محمد عليه السلام خلاص اتدمرت، ودي بقى طائفه من الملأ تحكم، يتزعمهم ابو بكر. والراجل طبعا رفض هذا، وهذا حقه. لكن عمر صمم على ارغام سعد بن عباده على البيعه، فقال عمر: لا تدعه حتى يبايع. فابن سعد بن عبادة اللي اسمه بشير بن سعد قال انه قد لج، وقال لك انه لن يبايعكم حتى يقتل، وليس بمقتول حتى يقتل معه اهله وطائفة من عشيرته، فاتركوه ولا يضركم تركه، انما هو رجل واحد فاتركوه. هترغموه هيحارب، يبقى وحيد، لازم اهله هيقفوا جنبه، فهتبقى مشكله. فسعد بن عباده اثر السلامه ونفى نفسه الى الشام، وراح قاعد هناك وقال لك: انا مش عايز اقعد معاكم خالص. تولى عمر الخلافه، مش عجبه ان سعد بن عباده يروح يقعد بعيد في الشام وحيدا، فبعث له عمر رجلا فقتله. عمر قتل الرجل المسالم المعارض سعد ابن أبي عبادة، وهو بقى هناك في الشام قاعد وحيد بعيد عن كل حاجة. تقول الرواية: بعث عمر رجلا إلى الشام فقال: ادعوه إلى البيعة واحمل له بكل ما قدرت، فإن أبى فاستعن الله عليه. فقدم رجل الشام فلقيه بحوران في حائط، في سقيفة، في بستان، فدعاه إلى البيع، فقال سعد بن عبادة: لا أبايع قرشيا أبدا. قال: فإني أقاتلك. قال: وإن قاتلتني. فقال رجل: أفخارج أنت مما دخلت فيه الأمة أنت؟ قال: أما من البيعة فأنا خارج. تقول: فرماه بسهم فقتله. وفي رواية أخرى عن ميمون بن مهران عن أبيه قال: رمي سعد بن عبادة في حمام بالشام فقتل. ورواية أخرى: رمي سعد بن عبادة بسهم فوجد دفينا، السهم دفينا في جسده. وبعدين عشان خاطر بقى الأنصار مش يزعلوا، فأذاع عمر والجماعة اللي معاه أن الجن قد قتلت سعد، وأنها قالت في ذلك شعرا، قالت: فمات فبكته الجن، وقالت الجن: وقتلنا سيد الخزرج سعد بن عبادة ورميناه بسهم فلم نخطئ فؤاده. ده بقى أول حاجة من الظلم. جماعة القرشيين، عمر في خلافته كان عادلا في توزيع الثروة التي نهبها من أبناء البلاد المفتوحة. هو أول الظلم اللي هو وقع
بالفتوحات، وهو ظلم هائل وفظيع. عمر بن الخطاب كان بيساوي في توزيع الأموال السحت التي أخذها بالسلب والنهب والسبايا إلى آخره. جاء عثمان وكان فاسدا فاحتكر الثروة والسلطة، وابتدى يفرق بسفه الأموال على أقاربه الأمويين، ونسي يعني أن القرآن ضد هذا كله. وكثيرون نصحوا علي ونصحوا حتى زوجته نائلة الكلبية، لكن كان خاضعا لأقاربه وخصوصا مروان بن الحكم. وكان حتى يخطب بيتكلم عن الإصلاح وعن الوعظ وعن التقوى، وهو أكثر الناس مفسدا. بل إنه بقى يعني مش قدر طبعا يقف ضد نصيحة علي بن أبي طالب، فالناس التانيين الغلابة اللي هم كانوا بينصحوه عمل معهم بقى يعني حاجات فظيعة جدا من الظلم. يعني نفى أبا ذر إلى الربذة بالصحراء عقابا له لأنه وعظ معاوية، وتعرض عمار بن ياسر للضرب حتى فتقت أمعاؤه، وضربوا ابن مسعود عبد الله بن مسعود حتى كثروا أعضاءه ومنعوا عطاءه، وطردوا أبا الدرداء من الشام ليخلوا الجو لمعاوية والأمويين. ده كله الظلم ده عن طريق عثمان وعن طريق معاوية ابن عمه. أهم حاجة إن هو لما قامت عليه الثورة ابتدى الناس تحتج إلى آخره، فأمر بتسييرهم، يعني يجمعهم ويلف بهم البلاد من الكوفة والبصرة إلى دمشق إلى كذا إلى كذا عقابا لهم. يعني هو بقى يعني أمر بالعدل فرد على ذلك بالمزيد من الظلم. الأستاذ عثمان بقى كان في آخر خطبة ليه كان بيخطب ويقول إيه؟ إن الله عز وجل إنما أعطاكم الدنيا لتطلبوا بها الآخرة ولم يعطوكموها لتركنوا إليها، إن الدنيا تفنى والآخرة تبقى فلا تبطرنكم الفانية وتجرنكم عن الباقية إلى آخر الكلام الحلو دهوت. وبعد لما قتل أحصوا ثروته فكانت بالملايين بمعيار عصرنا. يروي ابن سعد في الطبقات الكبرى كان لعثمان بن عفان عند خازنه يوم قتل 30,000 درهم و500,000 درهم، يعني 30 مليون و500,000 و50 و100,000 دينار، فانتوبت يعني لما قتلوه ليه الحاجات دي في بيته خدوها. وبعدين ترك 1000 بعير بالربذة. ده بقى اللي هو ايه؟ اللي هو عثمان بن عفان الخليفة الفاسد، وقتل. وربنا سبحانه وتعالى يقول يوم أصابكم مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير، ويقول سبحانه وتعالى ألم ترى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وحلوا قومهم دار البوار. الذي حدث من يوم عثمان هو ما تكرر الآن في نهب الأموال وفي تهريبها إلى الخارج. وتعجبون من سقم صحته هي العجب. أهلا وسهلا بكم أحمد في برنامجكم العزيز القرآني وفي قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.